تعي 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 تعي، شو لوين رايحة؟ على الشركة. من اليوم ورايح روح على الشركة، وشغل عند ورد ما عاد فيه. حلو، بس شو بفهم من هذا الحكي؟ فهمي يلي بدك اياه. بس انت بتعرف انه انا مستحيل ما اروح على الشركة، ومو مشاني، مشانك. بس مع هيك مستعدة اني ما اروح ولا اشوفه. انت مستعد تتحمل العواقب؟